أخي شو بتحب تطلب؟ مصاري. طيب شو هدفك؟ هدفي المصاري. طب مشان شو المصاري؟ المصاري مشان نتنفس، مشان ناكل، مشان نشرب. المصاري بتجري بدمنا، نحن بدنا مصاري. كل هالقد انتو شعب بدكم مصاري؟ لا مو كل هالقد، نحن ناقصنا مصاري. يعني انتو ما بتشبعوا مصاري؟ ايه ما بنشبع، هو ليكون في عنا من الاساس نحن مصاري ساعتها قال لي ما بتشبعوا، نحن منا مصاري. طيب يعني والله ما بعرف شو بدي اقول لك. شو بتطلب من المغتربين؟ بطلب منهم يحولوا لي مصاري. كل هالقد بدك مصاري؟ معقول؟ لك ايه واكثر من هيك بكثير. ليش انا عندي مصاري؟ لك نحن ما معنا ناكل، نحن بدنا مصاري. حسبي الله ونعم الوكيل، الله يريح بالك ويبعث لك المصاري، بس ما بظن في واحد فجعان مصاري مثلك. اخي نحن كلياتنا فجعانين مصاري، نحن من كثر ما معنا مصاري عم ناكل خبز ميكن لانه معنا مصاري كثير من البطر، عرفت شلون؟ عن جد الله يكون بعونكم. يعني بدك مصاري هلا انت بالاخير؟ بدي مصاري. ما بعرف، حولوا له مصاري، حولوا له مصاري. مصاري كرمال الله، مصاري، نحن بدنا مصاري.